الرجاء الاشتراك في قناة تحشيش أصلي. ما تفهم ليش ليش؟ اوف الله ما ادري ليش الله. يو هاي صرنا نرجيل احمد. هلا هلا. شلونك؟ شلونك؟ شنو؟ والله لا قل ابو. لا ما تعرف شلون نتيجة جينا يعني عايف ما دون نفس. اما جيت تدفع جايد ما ما دي نفسات ما دي جيت تجلبي. والله الوجه تحت جاي يا وجه يردني فيش. اوف يا الله ابوه واخويا ما طاني. الو طاكم نفس لو لا؟ ما طاني. ليش؟ هسه نروح لابونا ونقول له هو يقتله نقول له باق ورقة وراح يجيب لنا ثقيلة. نروح نقول له ابويا ترى احمد قاعد يبوق قاعد يشرب نرجيله، قاعد يشرب نرجيله وباق ورقة حتى يروح يجيب نرجيله. خلينا نقول لابويا يلا امشي. ابويا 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 احمد بارد ورقة احمد يجيب نرجيله، يشرب يجيب نرجيله وقاعد يشرب بيها ورا البيت، يشرب بيها ورا البيت، يقول لنا اقتلنا وراح قتلنا. قال انا نقول لابويا وقال قال لا نقول لابويا ماما يقول ضربني وضربني. بس اسكت اسكت. احمد حبيبي احمد ايش قاعد يسوي؟ قاعد يشرب نرجيله. قاعد يسوي؟ قاعد يشرب نرجيله ورا البيت، ورا البيت، ورا القرآن وباق ورقة راح يجيب نرجيله بيها وجابها. هسه قاعد يشرب بيها نرجيله. جيبوا لي 48 على السريع. هوك شو قاتل؟ شو عليه؟ تعال وايد وين؟ الو هلو حبيبتي شلونك؟ وين ما وين؟ شلونك؟ لا لا يا حبيبتي دقيقة، يا بابا بس دقيقة بس دقيقة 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 بس دقيقة بس دقيقة بس دقيقة. ابويا اضربني بالنعال ابويا يوم ابويا موته بس انا علمه. انا ما اجي على ابويا. قوم يابا قوم قوم باوع. من يوم انت ورا ابويا ورا اخوك من يوم تعرف من عيالي ايش؟ ايش تعرف من عيالي؟ امي ذات. يقول شعاتب صاحب الما يسوى العتاب. والله شعاتب يا صاحب الما يسوى العتاب، او بعد يا وقفه منه عود تجيني بين معدنك كنت اسولف. لك ليش؟ لك ليش انت موتت ابويا وابويا مات ليش؟ لك ليش ليش؟ لك ليش تسوي عشان ابويا ليش؟ لك ليش؟ كل من وراك. من ورايا انت تشرب نرجيله. لك من وراك مات ابويا. لك بعد منو يعيشنا؟ ليش موتت ابويا؟ بعدين منو يعيشنا؟ ظلت بصورها ما نعرف خبرها، ظلت بصورها ما نعرف خبرها، راحوا من مدينة شقد بجينا ما يرجعون. عندكم. ابوي عايش. ولك ابوي عايش. عايش ابويا ما مات من ابوي.